السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد الزردي رجعت لكم فيديو جديد. فيديو اليوم راح نكمل لعبة الألغاز Cube 2، وبهذا الفيديو راح نلعب ال chapter الثامن. بدون ما نطول أكثر لا تنسوا ال like والاشتراك و let's go. يا شك الشاشة بتقطع. I deserve to know what you've done. Okay. بس بدنا نص ساعة قبل ما يشتغل المخ هنا يا شباب. كمان لازم نجيب كرة. والله مخي مش شغال، دقيقة بس شغلة دقيقة. Okay دقيقة دقيقة، عندي فكرة. بس ايش راح استفيد؟ Okay على فكرة هذا بدمار والله. ما بعرف من زمان سويت. اها هسه هيك في معنا. تجيب هاي هون هيك، ولعت هاي. Okay خلاص. لا لا لا، ايه عرفت عرفت كيف. دقيقة، شيل النار، نزل مكعب، هزه، شيل هاي، لا رجع رجع، ايوه ايوه، let's go. اخيرا المخ والله طافي على الصبح، المخ كان طافي. رجعوا ايش؟ هاي ايش هاي؟ طلع damn boy على السريع. المخ خلص اشتغل يا اخوان. تعال هاي، فتحت الباب تمام. Okay المخ رجع قفل. بدي اطلع من هون. طيب نشوف شو نسوي. هذا ايش نسوي؟ يا دقيقة تمام. هاي ايش تسوي هاي؟ تغلي. طيب رجعها، المفروض من هون اكون في هيك. ايوه هاي اقلبها. Okay let's go let's go. شو اللي بستنانا هون؟ ما بقدرش احرك صح؟ Okay هاي لازم تكون نار فيها. طيب يلا. okay وصلت الفكرة، وصلت. بس بدنا okay اتوقع فهمت. هاي هون. okay let's go. هاي بعدين نجيب لي هاي هون، نرمي هاي عليها. let's go. طيب حتى الآن تمام خلاص. بس هاي ايش شغلت؟ هاي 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 بطلع نار. طيب okay وصلت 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 الفكرة. نزل هاي، خليها بس، خليها تولع هاي بس. هسه نرجع نحطها واحدة. تمام let's go. بس طيب بعدين مية مية. Is that a teleporter that I've started to power? رجعنا ولا شيء؟ خلصنا الباب، ضايل الباب. chapter كامل ضايل. okay ايش في هون؟ ها؟ هاي اشي جديد هذا. طيب خلينا نستكشف. لا لا خذ معك دقيقة دقيقة. لا دقيقة. okay تمام تمام تمام. بعدين كيف نطلع؟ okay nice nice، بداية جديدة. yeah طيب دقيقة. لا لا let's go. تمام الغاز هاي. okay طيب بس هون في كرة تنزل هيك، المفروض ان هاي الكرة تنحرق وتضرب الباب. طيب. ايش فايدة؟ okay okay عرفت شو فايدتها هاي. طلع الكرة. خلص هون 12 هون هيك بس مية مية. Let's go. okay يا ساتر ايش هذا؟ لا لا يا شباب موقف اليوم، نشوفكم الفيديو الجاي، سلام.